سؤال فلسفي مهم جدا. السؤال ده حير الفلاسفة على مر العصور. بيقول لك: هل الطيبة سذاجة؟ هل الطيبة غباء؟ هل الطيبة ضعف؟ ولا الطيبة دي حاجة حلوة، حاجة كويسة؟ في مثالين أقوياء جدا في المسألة دي يوضحوا لك هل الطيبة دي حاجة حلوة ولا حاجة مش حلوة. أو مثال، عندي مثال صلاح الدين الأيوبي. قصة صلاح الدين الأيوبي لما فتح القدس سنة 1187، إن بشكل عام الناس لما صلاح الدين الأيوبي استعاد القدس، كان متوقع إن بشكل عام يحصل مجازر انتقامية في القدس بالنسبة للمسيحيين والصليبيين اللي كانوا محتلين مدينة القدس. ولكن قوبلت المجازر، وقوبلت الجرائم اللي عملها الصليبيين جوه القدس، قوبلت بالرحمة وبالمؤاخاة وبالرحمة وبالهدوء وبالأخلاق الحسنة من قبل صلاح الدين الأيوبي الفاتح العظيم. صلاح الدين الأيوبي عمل إيه بقى؟ أول حاجة سمح المسيحيين بالخروج الآمن، إن هم يطلعوا من القدس بشكل آمن. المسيحيين اللي جوه القدس يخرجوا من القدس بشكل آمن. الحاجة التانية، أعاد الأسرى مقابل فدية رمزية. رجع الأسرى إلى بلادهم الأوروبية، الصليبيين في أوروبا، الفرنجة بيسموهم الفرنجة، رجعوهم بمقابل رمزي. الفدية مقابل رمزي جدا ومش مش غالي. الحاجة التالتة، عالج الجرحى بتوع أعدائه. تخيل أنت، الجرحى بتوع أعدائه عالجهم، وعالجهم على حسابه. يعني هو صلاح الدين الأيوبي جاب أطباء من مختلف الدول بقى، مصر وغير مصر وهكذا. الأطباء دول عالجوا المرضى والجرحى بتوع الجنود الفرنجة الصليبيين. فبعض القادة عند صلاح الدين الأيوبي، حوالين صلاح الدين الأيوبي، بيقولوا على فكرة الموضوع ده يدل على أو يطلعك بمظهر الضعيف، مش بمظهر الحاكم القوي المنتقم الجبار الذي يقوم بعمليات ساحقة لأعدائه. لا، ده هيطلعك مظهر الضعيف. ولكن النتيجة كانت مفاجأة. ايه اللي حصل بقى؟ مؤرخين اوروبا نفسهم، مؤرخين اوروبا كتبوا عنه باحترام شديد، قالوا الراجل ده محترم. وبعد كده اصبح صلاح الدين الايوبي اسطورة اخلاقية بمعنى الكلمة، اسطورة اخلاقية قبل ما يكون قائد عسكري. فالطيبة هنا ما كانتش غباء او ما كانتش سذاجة او ضعف، لكنها قوة جعلت العدو تحترمك انت كشخص، وجعلت العدو تبص لك بإنسانية، وإنك أنت إنسان مش آلة حرب ولا ديكتاتور وطبعا كل الكلام ده يتم تطبيقه على أرض الواقع بالنسبة لنا احنا كأفراد. هتقول لي ده حاكم، يعني أنا أقول لك إيه، ده حاكم دولة، ده راجل عسكري، مش مجرد حاكم دولة ولا ده راجل فاتح، وكمان راجل سياسي. يعني المفروض هو فاهم السياسة صح. ولكن ما بالك بينا احنا الاشخاص العاديين الضعفاء بالنسبه له. احنا اشخاص عاديين، هو بقى حاكم دوله المفروض يكون اقوى من كده، المفروض يعمل رد فعل اقوى. رغم ذلك خد المنحى والطريق الطيب الذي ينم عن ليس ضعف ولا قله حيله، ولكن ينم عن كرم اخلاق وانسانيه عظيمه.